واش المرأة خاصها تختار تكون قوية ولا ظريفة؟ السؤال من الأصل فيه فخ، حيت الناس صنعوا جوج ديال الأشكال نساء، يا إما تكوني حنينة زيادة على اللزوم واللي جاي يديرها بيك وعليك، يا إما تكوني قوية ما تضحكيش بزاف باش يحترموك. ولكن الحقيقة المرأة الذكية هي اللي كتختار إمتى تكون لينة وإمتى تكون قوية ولا صلبة. القوة ماشي صوت عالي ولا وجه عابس، واللطف ماشي ضعف ولا سجادة. كاينين نساء كيبتسموا في نفس الوقت ما كيخليو حتى حد يتجاوز حدوده معاهم، وكاينين اللي كيبانوا قاصحات ولكن من الداخل هشين، حيت القوة عندهم غير قناع. المشكل ماشي في شنو تكوني، المشكل هو واش عندك حدود واضحة، واش كتقولي لا بلا تأنيب ضمير، واش اللطف ديالك اختيار ولا خوف من الرفض. المرأة القوية كتعرف تقول لا، والمرأة اللطيفة تعرف تقولها بطريقة راقية، والمرأة المتكاملة هي اللي كتعرف دير جوج على حساب المقام.